السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحباء، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤل أو تساؤلات مهمة مطروحة من طرف فائزين وفائزات بالديفي 24، والتساؤل هو مهم عن هل ممكن تتصاعد الأرقام في نشرة فيزا بولتان في الأشهر المقبلة. إذن هنا بالنسبة للأرقام التي تتعلق بالفائزين، هل سوف تتصاعد في النشرات المقبلة؟ الجواب هو نعم، وسوف يطرح التساؤل هل هذا مؤكد؟ نجيب بنعم. ولكن بالنسبة للأرقام التي سوف تتصاعد في الأشهر المقبلة لا يمكن أن نجزم بالتأكيد هل هي يعني في قارة آسيا أو إفريقيا أو أوروبا إلى غير ذلك من القارات. فقط هناك مؤشرات توضح لنا بأنه إن شاء الله خير في الأشهر المقبلة، لأنه الأشهر التي سبقت أي الماضية والتي وضحنا فيها نقاط مهمة كشرح وتفصيل مهم عن أرقام الفائزين التي صدرت سابقا، وبالطبع وضحت وأكدت لنا النشرات المقبلة بأنه أرقام الفائزين تصاعدت في النشرة التي صدرت منذ يعني أسابيع. وهذا إن يدل على أنه النشرات المقبلة كذلك ممكن أن تتصاعد فيها أرقام الفائزين. وبالطبع لا يمكننا أن نجزم بالأرقام التي ممكن أن نصل لها مستقبلا عبر يعني النشرات الشهرية، ولكن المؤشر يوضح بأنه سوف تتصاعد إلى أرقام ممكن أنها ممكن تلبي مطالب المعنيين بها في الأشهر يعني المقبلة. وأؤكد بأنه توصلت ببعض الإخوة والأخوات الفائزين الذين يعنيهم الأمر بالفوز بالديفي 24، ولديهم تخوف وترقب من مسار أرقامهم في النشرات المقبلة. هل سوف تصدر؟ هل سوف تطلع وتلبي الطلب في النشرات المقبلة؟ وأكيد يحق لهم طرح هذا التساؤل، لأنه الوقت المتبقي عن إجراءات نهاية استقبال المواعيد والمقابلات قد بدأ يداهمنا، وبالطبع لن يتبقى إلا أشهر قليلة وتنتهي إجراءات الديفي 24. أي نؤكد هنا على نهاية إجراءات استقبال المواعيد والمقابلات في شهر 9 المقبل من سنة 2024. وقد لمست من تساؤلات هؤلاء الإخوة والأخوات بأنهم ينتظرون ويتطلعون بقلق هل ممكن النشرات المقبلة تلبي لهم الطلب وتصل أرقامهم إلى الإصدار مثلا في الشهر المقبل أو بعده. وأجيب هؤلاء والكل الذين لديهم نفس التساؤل بأنه من حقكم أن تقلقوا وتطرحوا هذه التساؤلات، لأنه الوقت يسير يعني بسرعة وبدأ يداهمنا، ولن يتبقى إلا أشهر محسوبة على رؤوس الأصابع. وبالطبع هذه الأشهر نعتبرها يعني أشهر قليلة مقارنة بالأشهر الماضية التي صدرت فيها النشرات السابقة. ونستبشر دائما خيرا ونتفائل خيرا في الأشهر المقبلة. إذن للجواب على التساؤل المطروح من طرفكم
هنا سوف نؤكد على التوقعات. أؤكد على كل من ينتظر إصدار رقمه في النشرة أو النشرات المقبلة، لازم أن تنظر إلى رقمك أولا، هل هو قريب من الأرقام التي صدرت في الأشهر السابقة؟ فإن وجدت بأنه قريب من الأرقام التي صدرت في الأشهر السابقة، فإن شاء الله هنا الأمل هو موجود ومحتمل أنه رقمك يصدر في النشرات المقبلة المتبقية. أما بالنسبة للأرقام التي نصفها بالكبيرة وتعرفون ماذا أعني، هنا أؤكد على الأرقام التي هي بعيدة كل البعد عن الأرقام التي صدرت سالفا أي في الأشهر الماضية. وأؤكد على هؤلاء ما عليكم في هذه الحالة إلا أن تتفاءلوا خيرا ونستبشر خيرا، وهذه كرسالة موجهة إلى كل الفائزين والفائزات الذين لا زالت أرقامهم لم تصدر بعد، سواء الذين هم أرقامهم قريبة من الأرقام التي صدرت في النشرة يعني الماضية، وكذلك الذين هم أرقامهم كبيرة وبعيدة كل البعد عن أرقام النشرات التي صدرت سابقا. إذن كلتا الحالتان من فئة هؤلاء الفائزين والفائزات الذين يعنيهم الأمر لا زالت أشهر متبقية محسوبة، نستبشر فيها خيرا. ونؤكد لا يمكن لأي شخص أن يجزم لكم مثلا يؤكد عن الأرقام التي سوف تصدر في النشرات المقبلة، ولكن أكدنا وأشرنا إلى نقطة مهمة، وهو أن النشرات التي صدرت سابقا تصاعدت يعني بوتيرة جيدة وتبشر بالخير، رغم أنه اتضح لنا أنه هناك نشرات سابقة أي الأرقام بها ظلت ثابتة ومن بعد بدأت الأرقام في تصاعد. إذن أوصيكم بعدم فقدان الآمل، وممكن أنه تلبى لكم المطالب عندما تجدوا أرقامكم التي لا زالت لم تصدر بعد. ونتمنى أننا نصل إلى أرقام مهمة تصدر في النشرات المقبلة تخدم كل من هو ينتظر دوره بالطبع في الأشهر المتبقية المحسوبة، والتي تظل قليلة أي محسوبة على رؤوس الأصابع مقارنة بالأشهر التي سلف أنني قد قمت بشرح وتفصيل لها في برامج سابقة عبر القناة. إذن الأشهر المتبقية هي قليلة، وبالطبع هناك تساؤل هل هناك من أمل موجود؟ إذن الأمل لا زال قائما موجود، ويجب عليكم أن لا تفقدوا الأمل، لأنه عندما نصل إلى اقتراب إجراءات القرعة الأمريكية لسنة 2024، ونؤكد انتهاء يعني استقبال الموعد والمقابلات في الشهر الأخير، في هذه الحالة نعم الأمر قد انتهى بحكم أنه ليس من اتساع في الوقت. بالطبع هذا في حالة أن الرقم لا زال لم يصدر في النشرة الشهرية، وبالطبع هذا كذلك سوف يوضح لنا بأن الموعد والمقابلة بعيد كل البعد. إذن كلما صدر رقم الفائز في النشرة الشهرية يعني مبكر، كان الوقت أمام هذا الفائز بالطبع ممكن له التحصل أو الحصول على الموعد والمقابلة، وممكن الاشتغال على الإجراءات التي تأتي ما بعد التوصل بالموعد والمقابلة، في حالة أن لا زلنا لم نصل إلى نهاية إجراءات القرعة الأمريكية أو استقبال الموعد والمقابلات بالسفارة الأمريكية. ونتمنى لكل من هو ينتظر دوره في المستقبل المتبقي من النشرات الشهرية وإجراءات المقابلة أن تتم أموركم في أحسن الظروف والأحوال، ونتمنى إن شاء الله هذا قريبا بإذن الله. ونقطة كذلك مهمة،
يطرح فيها التساؤل: هل ممكن أنه تطلع النشرات المقبلة كيرانت؟ هنا نجيب بأنه ممكن، ولكن ليس مؤكد، لأنه هذه النشرة أي نشرة كيرانت في حالة أنها صدرت تلغي نظام الأرقام التي تعنى بكل فائز، وكذلك هي تخدم أرقام المتوسطة الصغيرة الكبيرة بدون استثناء. وبالطبع ممكن لنشرة كيرانت تصدر لقارة ولا تصدر لقارة أخرى. وكذلك نؤكد بالنسبة للإخوة الذين ينتظرون دورهم، ففي حالة نفرض مثلا نشرة كيرانت صدرت يعني في الأشهر المتبقية، فقد تخدم مسار كل الأرقام سواء صغيرة متوسطة كبيرة إلى أن نصل إلى نهاية استقبال المواعيد والمقابلات المقبلة. وبالطبع عندما تصدر، الفائز لا ينظر إلى رقمه فقط، ينظر إلى نشرة كيرانت، وينظر ممكن أنه يستقبل رسالة الموعد والمقابلة في أي وقت. بالطبع دائما نؤكد على أن الوقت محسوب ما بين يعني النشرة الشهرية والوقت الزمني أو المدة التي تلي الرقم الذي يتعلق بالفائز. هل ممكن أنه يتوصل برسالة الموعد والمقابلة قبل نهاية إجراءات استقبال الموعد والمقابلات في شهر 9 من سنة 2024؟ إذن وضحنا لكم نقاط مهمة، ونتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا كل من ينتظر دورهم لصدور أرقامهم مستقبلا في النشرات المقبلة، هنا نؤكد: الانتظار والصبر والتطلع هو سيد الموقف، ونتمنى أنه تصدر أرقامكم في النشرات المقبلة، رغم أنه الأشهر المتبقية هي قليلة، ولكن فيها خير قادم بإذن الله، لأن المؤشر كما وضحته لكم قبل قليل اتضح لنا في النشرات السابقة. وإن شاء الله الأرقام التي سوف تصدر مستقبلا لا يمكننا أن نجزم الرقم الذي سوف نصل له في النشرات المقبلة، فقط انتظروا ونحن كذلك معكم من المنتظرين، وإن شاء الله خير. وإن شاء الله سوف أوضح لكم في حلقة مقبلة عن المستقبل الذين هم أرقامهم صادرة في النشرات الشهرية السابقة ولا زالوا لم يتوصلوا يعني برسالة الموعد والمقابلة. وكذلك سوف أوضح وأؤكد في برنامج مقبل عن مصير حصولهم على الموعد والمقابلة، ونوضح نقاط مهمة أخرى يتساءل عليها كل من هو معني بالفوز بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. وأؤكد من جديد كخلاصة: إن شاء الله خير، الأمل لا زال موجود، والأمل مع الوقت المتبقي أو الأشهر المتبقية، ونستبشر خيرا ونتفائل خيرا، ونتمنى لجميع الإخوة والأخوات الذين ينتظرون دورهم أن تتم أموركم إن شاء الله في أحسن الأحوال والظروف. ونتمنى للإخوة الذين هم إن شاء الله مقبلون على المقابلات بالسفارة الأمريكية عما قريب أن يتحصلوا على الفيزا بنجاح. وكذلك نتمنى للإخوة الذين أتمموا الإجراءات وتحصلوا على الفوز، نتمنى لهم إقامة محترمة بالولايات المتحدة، وحظ موفق لجميع الإخوة والأخوات الذين يعنيهم الأمر. ونؤكد على الفائزين والفائزات بالديفي 24. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بالقناة، مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.